ثم نريد أن نسألك ألا تستطيع المعارضة اليمنية أن تنتظر حتى عام 2013 لتنتهي فترة رئاسة الرئيس اليمني؟ شكرا جزيلا. الحقيقة الحديث عن الانتظار من عدم الانتظار، ننتظر ماذا ولا ننتظر ماذا؟ عندما كان الحوار وكانت العملية السياسية قائمة في هذا البلد إلى وقت قريب، كانت كل الخيارات السياسية مطروحة أمام القوى السياسية فيما يتعلق بالانتقال السلمي للسلطة والانتخابات وإصلاح النظام السياسي. هذا كان إلى يمكن أكتوبر 2010 عندما انقلب النظام السياسي وانقلبت السلطة اليمنية على الحوار الوطني وعلى العملية السياسية التي كانت جارية. انتقلت المشكلة إلى الشارع، وللأسف فإن النظام السياسي سلم المشكلة إلى الشارع. اليوم من الخطأ بمكان أن نوجه هذا السؤال إلى طرف في المعادلة السياسية وهو اللقاء المشترك. مثل هذا السؤال المتعلق أو المرتبط بمصير الحياة السياسية، بمصير البلد، يجب أن يرد عليه كل القوى السياسية، وفي المقدمة منها الشارع الذي خرج يائسا من العملية السياسية في صيغتها التقليدية، في صيغتها القديمة. لذلك أنا أعتقد أن السؤال هذا اليوم يجب أن يوجه لكل أطياف العمل السياسي، وبدرجة رئيسية يوجه أيضا إلى الشارع. هل يعني هذا أن الشارع سبق الأحزاب السياسية في معارضته للنظام؟ لا، هو لما نقول سبق سبق الأحزاب السياسية في المعارضة، لا، وإنما سبق القوى السياسية في استنباط أدوات مختلفة عن الأدوات السياسية التقليدية. خلينا نسميها اليوم الأداة الثورية. والأداة الثورية لها منطقها ولها أدواتها ولها قواها ولها أيضا يعني رؤاها. لذلك السبق هنا حقيقة في استشراف عملية التغيير بالطريقة التي يسهم فيها الشعب مساهمة فاعلة، يعني مساهمة مباشرة. هل نستطيع أن نقول أن الحوار بينكم وبين النظام قد توقف تماما الآن؟ الحوار حاليا موقف، وتوقف مش الآن، ولكنه توقف منذ أن انقلب النظام أو انقلبت السلطة والمؤتمر الشعبي العام للحوار في 30 أكتوبر 2010 عفوا. من ذلك التاريخ توقف الحوار. ما هي مطالبكم لاستئناف هذا الحوار؟ لا، نحن اليوم لا نطالب باستئناف الحوار. عندما كان أمامنا فرصة للحديث عن قواعد اللعبة السياسية بصيغتها الجديدة، تحدثنا عن حوار يقوم على قاعدة التغيير وليس على قاعدة الإصلاح، لأن الإصلاح بالصيغة القديمة في تقديرنا انتهى، والإصلاح على قاعدة التغيير هو اقتناع من قبلنا أن هذا النظام لم يعد صالحا لأن ينتج أي حل لمشكلة اليمن، بقدر ما أصبح هو يعني جزء من المشكلة إن لم يكن المشكلة كلها. اليوم أعتقد أن الحديث عن استمرار العملية السياسية يجب أن يأخذ صيغة مختلفة عن ما كان عليه الأمر. نحن لسنا مع فراغ العملية السياسية، نحن مع أهمية أن تتواجد العملية السياسية جنبا إلى جنب مع العملية الثورية الموجودة في الشارع، ولكن هذه العملية السياسية بأي صيغة كانت يجب أن تتجه لخدمة الحالة الثورية الموجودة في الشارع. هل يعني هذا دكتور أن الأحزاب السياسية تستغل ورقة الشارع وشباب الثورة أمام جمال صنعاء؟ اليوم لم يعد هناك حاجة لأن تستغل سواء كانت الأحزاب أو أي جهة كانت ورقة الشارع.
نحن كنا ندرك من البداية أن ورقة الشارع في اليمن ورقة معقدة وورقة من الخطأ أن يعبث بها، لكن حقيقة أريد أن أقول أن حالة اليأس التي وصل إليها الناس خلال الفترة الماضية من مسار العملية السياسية ومن استهلاك السلطة لعملية الحوار ومن استهلاكها وتشويه العملية السياسية دفع الناس إلى الخروج للشارع. اليوم إذا فكرت الأحزاب أن تستغل أو أن توظف ورقة الشارع لتسويات سياسية من نوع ما أقل من حاجة الشارع، فإنها ستقع في خطأ تاريخي قاتل. تتحدث عن العبث بورقة الشارع، لكن أيضا على مستوى المعارضة هناك أيضا البعض يعتقد أن عبث بورقة القبائل، عبث بورقة بعض العلماء في لجنة علماء تعتبر مقربة من الرئيس، هيئة علماء مقربة من المعارضة، انشقاق بعض القبليين من الحزب الحاكم وانضمامهم أو اقترابهم أكثر من المعارضة. ألا تعتقد أن هذه العبث بهذه الأوراق خطيرة على النسيج الاجتماعي اليمني؟ أولا خلينا نقول أن القبائل هم جزء من المجتمع اليمني. العلماء عندما جاءوا إلينا ومعهم بعض المشايخ نحن طرحنا أنهم سؤال، قلنا لهم: هل جئتم إلينا باعتباركم وسطاء أو رسل أم جئتم إلينا باعتباركم شركاء؟ قالوا نحن شركاء. قلنا: إذا في هذه الحالة طالما أنتم شركاء فلنبدأ بالحديث يعني منذ أن بدأت تنشأ هذه الأزمة. ما هي رؤية المشترك لما حدث في صعدة ولما حدث في الجنوب، وكيف نرى القضية الجنوبية، للحديث عن الإرهاب في هذا البلد، عن الوضع الاقتصادي، عن كل هذه القضايا، عن التخلي عن مشروع الديمقراطي، عن كل هذه القضايا، باعتبار أننا جزء من أبناء هذا البلد ومعنيين به. وتحدثنا ثم سألنا: ما هو الحل في اللحظة الراهنة؟ هذه القضايا حقيقة نعتقد أن أبناء القبائل والعلماء وغيرهم من الشرائح الاجتماعية عليهم أن لا يضعوا أنفسهم خارج العملية السياسية الجارية في هذا البلد، ولا يضعوا أنفسهم خارج الحل الوطني لمشكلة هذا البلد. يجب أن يكونوا داخل هذه العملية السياسية وأن يكونوا جزء من الحل الوطني. هذا هو أعتقد الذي يفترض أن يتم. كون النظام لديه إمكانيات، لديه قدرات أن يعبث بهذه الأوراق هذا شأنه، ولكن أعتقد مهما عبثت بورقة القبائل وورقة العلماء وغيرهم من الشرائح الاجتماعية، أعتقد أنه سيضطر في نهاية المطاف إلى أن نتعامل مع هذه القوى باعتبارها جزءا من الحل وجزءا من المشكلة في نفس الوقت. كيف علاقتكم مع شباب الثورة المعتصمين أمام جامعة صنعاء؟ نحن كأحزاب علاقتنا طيبة، نحن علاقتنا بالجميع طيبة. نحن لا نريد أن نكون أوصياء عليهم، بالرغم من كثير من موجودين في الساحة هم يعني لا أقول كلهم، ولكن أقدر أقول جزء كبير منهم هم من ينتمون إلى أحزاب اللقاء المشترك وأحزاب أخرى. مشاهدي الكرام، فاصل قصير ونعود إلى هذا اللقاء. دكتور، مرة أخرى بالنسبة لموضوع الشارع، هل تعتقد أن في حال توصلتم إلى حل مع الرئيس تستطيعون أن تسوقوا هذا الحل لشباب الثورة؟ لا، نحن أولا لا نريد أن نبحث عن حل حتى نسوقه. نحن اليوم علينا أن نستنبط الحل من نبض الشارع. هذا إذا أردنا فعلا أن نكون معارضة حقيقية تنحاز إلى الشارع. البحث عن حل للتسويق هو عملية خاسرة ولن يتم أعتقد، وليس في أجندة الأحزاب اللقاء المشترك أن تقول بهذا العمل. اليوم على كل الأحزاب بما في أحزاب اللقاء المشترك، على كل الأطراف السياسية، على كل الأطراف المعادلة السياسية في البلد، أنا أقول حتى بما في المؤتمر الشعبي العام ولا أريد أن أستثنيه، عليهم أن يبحثوا عن الحل من نبض الشارع جميعا. طيب باختصار دكتور، لو قلت لك ما هي مطالبكم من الرئيس؟ كيف يمكن حل هذه الأزمة السياسية في اليمن، وما هي الآلية لحل هذه الأزمة؟ أنا حقيقة لا أريد أن نتحدث عن مطالب اليوم نوجهها إلى أحد. زمن المطالب في تقديري عمليا انتهى. اليوم نتحدث جميعنا عن صيغة سياسية وطنية لحل مشكلة البلد.
هذه الصيغة الوطنية اللي يبحث عنها بوجود الشارع، بوجود كل القوى السياسية. هذا الموضوع لا يعني المشترك بمفرده، وإن كان المشترك اليوم يمتلك وثيقة ويمتلك رؤية سياسية لعملية التغيير، ويمتلك رؤية سياسية لبناء الدولة، ويمتلك رؤية سياسية لحل المشكلات السياسية والاقتصادية، هذه رؤيته، ولا يريد أن يفرضها على الآخرين. هذا أنجزها منذ يمكن حوالي تقريبا سنة. هل تعتقد أن الشرط الأساسي عندكم هو رحيل الرئيس علي عبد الله الصالح؟ شوف، أنا أتحدث عن تغيير النظام السياسي. تغيير النظام السياسي هذه الصيغة السياسية الوطنية اليوم اللي يجمع عليها اليمنيين جميعا. الشارع له مطالبه، الشارع يتحدث عن رحيل ويتحدث عن إسقاط نظام ويتحدث هذه الحالة الثورية الموجودة في الشارع. نقول ما هي الصيغة السياسية التي يمكن أن توجد كمعادل موضوعي لنبض الشارع. نحن نتحدث كمشترك اليوم عن تغيير النظام السياسي كإطار بنيوي غير قادر على أن يطور نفسه كنظام. جاء الرئيس بعد أن اتفقوا في المؤتمر الشعبي العام وتحدثوا عن انتخابات منفردة، ثم تحدثوا عن تعديلات دستورية بما فيها التعديلات الخاصة بالرئاسة. هذا موضوع الذي أثاره المؤتمر الشعبي العام وليس المعارضة. ثم جاء المؤتمر الشعبي العام لكي ينفي أنه لم يكن يقصد بالتعديلات التمديد للرئيس، جاءوا ليطرحوا 3 قضايا على لسان الرئيس: لا تمديد، لا توريث، لا اشتراك في انتخابات قادمة. كويس. إذن هذه الحالة يبدو أن النظام أراد أن يقدم نصف الحل، لكنه لم يقل للناس ما هي الخطوات الإجرائية للوصول إلى هذا الوضع. هذه هي القضية أثيرت من هنا، ولذلك نحن نعتقد أولا عندما يتحدثوا عن أن الرئيس قدم تنازل، الرئيس لم يقدم تنازل عندما قال لا توريث ولا تمديد لأنه عمليا تنتهي مدة الرئيس دستوريا في 2013. هذا الدستوريا يعني. عندما بدأت تسري إشاعات، والإشاعات كان بالتأكيد وراءها هناك محاولة لاختبار رد فعل الشارع حول التمديد، حول التوريث، حول كذا، تبدأ الأنظمة بهذا الشكل. لكن اليوم هذا التعهد الذي قدم أنه لا ولا ولا، اللاءات الثلاثة، طبعا ليست لاءات الخرطوم ولكن لاءات صنعاء هذه المرة، أعتقد أنها الإطار الذي يمكن أن تدور في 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 في, في كنفه انتقال السلمي للسلطة. كيف؟ هنا في هذه الحالة نأخذ أيضا بالمقابل نبض الشارع بالصيغة التي خرج بها. ما هي الصيغة السياسية؟ هذا أنا أعتقد العقل اليمني يجب أن يفكر فيه. الآن الشارع يطالب برحيل رئيس الدولة، أنتم في المشترك هل تطالبون برحيله؟ لماذا تريد أن أتصلب أمام مصطلحات؟ أنا أتحدث عن تغيير نظام سياسي كامل الآن. أنا كأحزاب سياسية صيغتي السياسية ربما تكون فيما يخص مطالبتي للتغيير مختلفة. أنا لا أطرح في الوقت الحاضر صيغة صدامية إلا إذا أراد النظام. إذا أراد النظام أن يقول لي إلى الصيغة الصدامية هذا شأنه، لكن لن تأتي الصيغة الصدامية من قبلي أنا كأحزاب سياسية. أنا أتحدث في هذه الحالة عن تغيير النظام السياسي. أعتقد أنا وأرى أنه استنفذ قدراتي على الاستمرار. طيب، تطالبون بتغيير النظام السياسي في اليمن، ما هي الإجراءات؟ ما هي الخطوات؟ ماذا ستسلكون من أجل هذه الخطوة؟ أننا نحن في اللقاء المشترك كأحزاب اللقاء المشترك ونحاور بقية الأحزاب الأخرى بشكل عام على انتقال سلمي للسلطة تجنب بلدنا الكلفة الغالية، الكلفة الكبيرة، الكلفة المدمرة، الحروب، الدماء. وكنت أتمنى أنا، وأنا قلت هذا الكلام عندما خرجوا الناس للشارع، طلبت من بعض القيادات ونحن نتحدى قيادة في المؤتمر الشعبي العام وهم أصدقاء، وقلت لهم تحاول السلطة أن تتجنب الدماء. إذا استطاعت أن تتجنب الدماء مهما كانت، حتى يعني ولو جرح بسيط، نحن في هذه الحالة ستكون انتقال الصيغة السياسية أسهل وأفضل. لكن بمجرد ما تبدأ الدماء
تتعقد الأمور. نحن نعتقد وحقيقة في اللقاء المشترك أن عملية الانتقال السلمي اليوم للسلطة وتغيير النظام السياسي إما أن تتم وفقا لما تجمع عليه كافة القوى السياسية بما فيها الشارع وممثليهم، وهذا هو الحل أعتقد أو السيناريو الذي يفترض في هذه الحالة أن يتفق على الجميع. ما عدا هذا سيناريوهات الانهيارات والعنف حقيقة ستكون مدمرة، ولا أعتقد أن هناك في الوقت الحاضر من يفكر فيها، لأن أنا أستطيع أن أقول أن الرئيس علي عبد الله صالح عليه أن يستمع إلى نبض الشارع. وقلت أكثر مرة أي حاكم إذا خرج من شعبه 100 شخص أو 200 شخص يطالب برحيله أو بذهابه عليه أن ينصت إليهم، حتى لو كان عدد شعبه 20 مليون، لا يتحدث على الأكثرية الأغلبية والأقلية. عليه أن ينصت إلى الصوت الصادق، ما بالك عندما تخرج هذه الملايين. ولذلك اليوم أنا أعتقد جزء من القرار، الجزء الرئيسي، الجانب الرئيسي من القرار الذي سيجنب هذا البلد أو سيمكنه من الانتقال السلس والسلمي بعد هذه الفترة الطويلة من الحكم هو بيد النظام. هل ستلجؤون إلى الشارع بمعنى أن تطالبون عناصركم أو محازبيكم أن ينضموا إلى شباب الثورة؟ أعضانا موجودين في الشارع، بل هم بالعكس، هم يمكن بعض الأحيان يطالبوا برحيل النظام ورحيل المعارضة إذا تخلفت المعارضة عن نبض الشارع. هل لو طلب من المعارضة الآن أو في المستقبل تقديم مرشح لها للرئاسة ستشترط أو ستختار شخص أقل من 50 بين 40 و50 قريب من هموم الشباب؟ لا يخفى عليك نحن إلى الآن لا نفكر في هذا الموضوع، ما فكرنا فيه، وإن كنا نفكر فعلا أنه أي رئيس قادم يكون في سن، طبعا هو بالتأكيد لن يكون أقل من سن 40 يعني، ولكن نرى أن لا يتجاوز هذا السن كثيرا أولا. الشيء الثاني هناك مواصفات أخرى غير لكن نحن من الناحية العملية لم نتحدث عن هذا الموضوع كثيرا هذه الأيام. حديثنا يتركز كيف يتم بناء الدولة على إثر تغيير النظام السياسي، لأنه لو قفزنا في الحديث إلى المرشح الرئاسي سنقع في خطأ. قد يكون عندنا مثلا حديث عن نظام برلماني يصبح فيه الرئيس مثلا يعني تحتاج إلى رئيس رمزي. تمام. مع العلم أنه طبعا هذه واحدة من ما نفكر فيه ومن العناصر التي حاولتها وثيقة الإنقاذ لدينا. ولذلك تفكيرنا اليوم هو ما هي الدولة التي نريد؟ كيف نتخلص من المركزية الجامدة التي فعلا أوردتنا هذا الوضع، أورثتنا هذا الوضع الذي نعيشه. القضية في تقدير ليست في الرؤساء، القضية في طبيعة الدولة التي تفرض دائما على الرئيس نمط معين من الحكم. نحن نريد أن نتجاوز هذا، نريد أن نتجاوزه خلال المرحلة القادمة. وإذا تجاوزنا إلى بناء الدولة اللامركزية التي يتمثل فيها كل اليمنيين، لاحظ كيف يعني بشكل عام بإيجاد نظام سياسي معبر عن حاجة كل الشعب، أنا أعتقد تصبح مسألة البحث عن رئيس ورئيس الوزراء والحكومة وغيرها مسألة أنا في غير الشخصي ثانوية وليست أساسية. يعني دكتور، النظام يطرح بعض المخاوف، منها موضوع الانفصال، منها موضوع القاعدة، منها موضوع الفوضى في البلد. كيف تنظرون إلى هذه المخاوف أو ما تصفونه أنتم الفزاعات؟ يا سيدي العزيز، أنا أسأل سؤال: من الذي أوجد كل هذه الأوضاع في هذا البلد؟ من الذي أوجد حالة الانفصال في الجنوب؟ أليست سياسات هذا النظام؟ من الذي أوجد الوضع في شمال الشمال في صعدة والحروب السبعة؟ أليست سياسات هذا النظام؟ من الذي اليوم يعني
يعني أوجد أيضا حالة الخوف من القاعدة والإرهاب والتوظيف. أيضا أليس هذا النظام؟ هذه الأمور كلها بدلا من أن يثيرها النظام باعتباره خايف منها، عليه أن يسأل نفسه أنه هو الذي أوجدها. وبالتالي كلما استمر هذا النظام بهذا الشكل الذي هو قائم فيه، كلما تكرس الانفصال في الجنوب، كلما يعني أيضا الحروب في صعدة تكررت، وكلما أيضا تعرض هذا البلد لمزيد من التفكك. بالعكس أنا أعتقد أنه استمرار النظام بهذا الوضع هو المنتج لهذه الحالات التي يتحدث عنها النظام باعتباره خائفا منها. هل نستطيع أن نقول أن الحالة السياسية بينكم وبين النظام أو بين الشارع وبين النظام وصلت إلى حالة مأزق، وبالتالي كل واحد يحاول أن يجيش الشارع أو يجيش الشعب لصالحه؟ اليوم العمل السياسي العملية السياسية وصلت إلى مأزق عندما انقلب النظام على الحوار. أوصل إلى مأزق وقرر أن يمشي لوحده، هو أوصل العمل السياسي له. لكن خروج الشعب إلى الشارع هو أعد بناء العملية السياسية على قاعدة مختلفة. الآن هذا البناء يجب أن يكتمل، واكتماله هي مسؤولية القوى السياسية كلها. كيف تستطيع أن تعيد أو أنها تساهم في إعادة بناء هذه الحالة في صيغة سياسية منسجمة معها؟ صح اليوم العملية السياسية متوقفة، مش في مأزق فقط ولكنها متوقفة، لكن الخطورة من أن تبقى متوقفة، وهذا ما يريده النظام. يريد العملية السياسية تبقى متوقفة لأنه عبر هذا الفراغ الناشئ عن توقف العملية السياسية يسوق مشاريعه، يسوق الإشاعات، يسوق كل شيء بهدف إرباك هذه الحالة الموجودة في الشارع، ثم بعد ذلك ربما ينتقل إلى العنف. نحن نرى أنه لابد من خروج من هذا المأزق السياسي بإعادة بناء العملية السياسية وإعادة الاعتبار لها، ولكن على قاعدة مختلفة، مش على قاعدة الحوار اللي يتكلم عنه، الحوار بالصيغة القديمة اللي كان يتكلم عنها. نحن اليوم إذا تحدثنا عن الحوار كما تحدثنا من سابق، يجب أن نتحدث عن الحوار على قاعدة نبض الشارع، ومن ثم لابد أن نتحدث بالصيغة السياسية التي تجعل التغيير هي القاعدة الرئيسية. يعني لو أن الرئيس علي عبد الله صالح طلب منكم الآن بأنه مستعد لحوار يشمل الشارع ويشملكم ويشمل أطراف أخرى، ما هي الآلية؟ ما هي الآلية بالنسبة لديكم لاستئناف هذا الحوار؟ الحوار على ماذا؟ الآن نحن نسمع كل يوم أن المؤتمر الشعبي العام يريد الحوار، وأن هو هذا نحن جربناه. إذا لم تكن عملية الحوار مبنية على قاعدة متفق عليها واليوم بدرجة رئيسية، بمعنى أن هذا النبض الذي يطرحه الشارع اليوم يجب أن لا يكون بعيد عن أي صيغة سياسية تتجه إليها القوى السياسية المختلفة. لكن أن يأتي نظام ويقول لك أنا شكلت لجنة من رئيس الوزراء للحوار مع الشباب، كيف؟ عملت لجنة لعمل كذا، هذا نوع من استهلاك الوقت ومحاولة لاستهلاك العملية السياسية والعملية الثورية. بمعنى أن المعارضة والشباب ونبض الشارع ليس عندهم اتفاق على قاعدة لبدء حوار مع الرئيس. يا سيد العزيز، عليك أن تفهم شيء واحد، أن النظام ظل يناور بالحوار. نحن لم نقرب الحوار من أمس مع النظام، نحن لنا 20 سنة نتحاور مع النظام، وعندما وصلنا إلى قواعد مشتركة متفق عليها في 2010، في نهاية 2010 انقلب النظام على الحوار. كيف تريد اليوم أن أتحدث عن حوار مع نظام لا أثق بأنه جاد في الحوار؟ مشاهدي الكرام، في نهاية هذا اللقاء لا يسعنا إلا أن نشكر الدكتور ياسين سعيد